عليكم خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير بألف خير ان شاء الله. اليوم غادي نوجد معكم الجبن ديال موتزاريلا اللي كيتواجد في المحل التجاريه. اليوم حنا غادي نحضروه في الدار ديالنا، ومع دابا شهر رمضان ان شاء الله نحاولوا نقتصدوا شويه وعلى بركه الله. عندنا واحد الكاس الحامض هكا بعد ما عصرته وصفيته، عندنا كاس معمرش ديال الخل، عندنا شويه الملحه، الا بغيتو ديروا الملحه ديروها، ما بغيتوش بلاش. انا عزيز عليا يكون هكا الجبن نبنو واحد شويه. غادي ناخذوا الحليب ديالنا، انا درت 5 لتر ديال الحليب كامل الدسم، الحليب ديال الفلاح يعني ماشي الحليب المعلب هكا ديال باكي ولا الحليب غبره ولا هذا. ضروري كنأكد عليكم يكون الحليب ديال الفلاح يعني كامل الدسم. علاش كنقولوا حليب الفلاح؟ يعني باش تصدق لكم هاد الوصفه هذه، ويصدق لكم هاد الجبن ديالكم ويجي هكا كيتجبد. راه اللي ما كيصدقش لي ولا هذا راه ما يقولش لي راه كيدير الحليب الكامل الدسم. والناس حنا في المغرب راه موجود عندنا الحليب تبارك الله موجود، ما نقولش لكم يعني. الناس يحاولوا ياخذوا بحال هكذا من عند الفلاح، راه ما بعيدش الحال. المهم خواتاتي، كناخذوا واحد الطنجره هكا كنخويو فيها 5 لتر ديال الحليب، او شوفوا نتوما على القياس اللي عندكم، خذوا 4 لتر خذوا 3 لتر. انا خديت 5 هكا باش دوز لي رمضان ان شاء الله بالصحه والسلامه. كناخذوها هكا كنكبوها في الطنجره، كنبقاو نحركوها فيها هكا، ما كنخليوش يعني يفيض لينا يغلى بزاف. كنبقاو هكا حتى كيبان لينا غير هذاك البخار اللي طالع بحال هكذا، ما نخليوش وحنا كنحركو باش ما تلصقش لينا داك الفراره هكا في القاع ديال الطنجره. كنحركو مزيان وكنقيسو بحال هكا بالاصبع ديالنا ونشوفوا راه يدينا الحمد لله مغسولين ونقيين. انا ما عنديش ميزان الحراره، نحاول نقيس بايدي، كنبقى نحرك هكا ونقيس بايدي الجهد اللي ما نبقاش نقدر نخشي ايدي مزيان. يعني ملي كتوصل ليا واحد الدرجه الحراره اللي ما غاديش نقدر انا ندير فيها الاصبع ديالي، كما كنقول لكم غير يبدا يدير داك البخار هكا، يعني ما يفيدش لينا الحليب كما كنوجدوه بحال هكذا في القهوه، ولا نبغيو نديرو معاه هكا شويه الزعتر. لا، هذا كنخليوه غير هكذا كيبان لينا داك البخار، وكيبداو يديروا واحد الفقاعات صغيورين هكا، واحد الفيفيخات صافي، وكنطفيو عليه وحنا كنبقاو متبعين هكا التحراك. ودائما كنقول لكم الحليب ديال الفلاح يعني الكامل الدسم، ضروري خصني ناكد عليكم باش يجيكم الوصفه مزيانه. غنعاود نقيس ثاني لي واحد شويه. واخا تقولوا لي الفيديو شويه طويل، ولكن ضروري خصكم تتبعوا معايا المراحل، حيت باش نزربو هكا راه ما غاديش تصدق لكم الوصفه نهائيا الا ما تبعتوش المراحل دقه بدقه كما كتشوفوا معايا. وراه مشكوره الاخت اللي في هولندا الصراحه تقال، راه الوصفه ديالها رائعه، وقلت انا علاش ما نشاركهاش مع صحاباتي هنايا في المغرب والعائله ديالنا وكل شيء اللي كيشوفني. راه ان شاء الله اكيد غتجربوها. وهذه راه وصفه اقتصاديه، مع ان الجبن راك تعرفوه، الجبن الموتزاريلا وسيرتو في هاد الظروف هادي، وزيد عاود رمضان ان شاء الله بالصحه والسلامه، يعني كل شيء كيغلى، راه ماشي شي حاجه، راها بسيطه جدا. علاش ما نوجدوهاش في الدار ديالنا؟ نعم كما قلت لكم كنبقى هكذا كنحرك ونعاود ندير صافي. دابا راه قريب شويه، ما بقيتش نقدر ندير الاصبع ديالي هكا، يعني خاصها تكون داك الحراره اللي القياس ديال الحراره اللي بغينا. يعني وانا كنحرك باش ما كتلصقش ليا داك الفراره، وما يجيش ليا هذاك
الجبن ديالي هكا مكلل. نعم قريب. دابا ما نقدرش نبقى نستحمل هذيك الحراره وغادي نطفي عليه. نعم كما قلت لكم دابا راه بان لينا هذاك البخار والفقيقات ظهروا في هذا الحليب هذا. ما بقيتش قدرت نتحمل هاد الحراره. نعم كنطفيو عليه وكنجيبو هذاك الكاس الحامض، العصير الحامض ديالنا، وكنخويوه هكا وحنا كنحركو. نتوما نخويو هكا وحنا كنحركو، ونجيبو هذاك الكاس ديال الخل حتى هو نخويوه بهذه الطريقه، ونديرو شويه د الملحه. حاولوا 5 لتران، ندير فيها معلقه صغيره بحال هكا كما كتشوفوا معايا. هانتوما كما كتشوفوا معايا. هانتوما كما كتشوفوا معايا راه طلع هذاك الماء تعزل بوحدو كما كتشوفوا معايا. هانتوما والجبن ديالي ها هو كيبان لكم، ها هو بدا كيتعزل يعني تفرز على بقى هذاك الماء. كيبان لكم الماء اصفر راه واضح مزيان، شفتوه؟ اولا هذا اذا كنجمع شوفوا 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 خواتاتي، هانتوما راه الجبن ديالي موتزاريلا راه قرب يوجد. الا تبعتوا هاد المراحل، وكنأكد وكنزيد نأكد، الا تبعتوا هاد المراحل دقه بدقه اكيد غادي يوجد لكم هاد الجبن هكا بهاد الطريقه، وطريقه اقتصاديه هكا. وكنخليوه واحد 5 دقائق هكا في هاد الماء ديالو، كنخليوه واحد 5 ديال الدقائق ونتلاقاو باش نجمعوه ان شاء الله. نعم بعد ما خليته واحد 5 ديال الدقائق هنايا في هاد الماء هكا، دزت وجدت واحد الكاسرون هكا ودرت فيها شويه د الماء هكا، وتا هو درتو يسخن كما سخن درجه الحراره ديال الحليب، تا هو نقيسو ب70 ما نبقاش نتحمل الحراره ديالو، وندوز باش نهزو الجبن ديالنا ونوضعوه في هاد الماء هكا. نعم شوفوا معايا عفوا. هانتوما كما كتشوفوا ها الجبن ديالي ها هو راه خواتاتي كيجبد هكا. نعم وكنوضعوه في هاد الماء هذا اللي سخنت. هانتوما انا بغيت نوريكم راه الجبن هذا راه كيجبد مزيان. زيد على ذلك راه ما فيش المواد الحافظه كما شفتوا، هو لصق ليا كاع، يعني كيبين لكم بان راه الحليب كامل دسم. ندوزو باش نهزو. الا بقات لينا شي حاجه علاش لا ما نضيعوهاش. كيخرج لكم واحد الكميه، هانتوما كما تشوفوا راه باقي الخير مازال. هانتوما نوضعوه هنايا. هانتوما الجبن تبارك الله، خيرات كاينه في بلادنا الحمد لله. علاش من نخدموهاش بيدينا، ما كيحتاجش شي وقت زعما كثير او شي مواد اللي هي غاليه او باهظه في الثمن. صافي راه ما بقاش ليا. صافي هذا هو الجبن. انا حاولت ما نضيع حتى حاجه، ما نخليها في الطنجره، وكندوزو هكا نخليو هكا ما نضيعوش. الا بقات لينا شي حاجه لاصقه في هاد الصفايه ديالنا ما نخليوهاش. هو هذا اللي كنوجدوا به
الوصفات ديالنا والشهيوات ديالنا في رمضان او بلا رمضان، ولكن في رمضان كتكثر الشهيوات ما شاء الله. البيتزا، الفطائر، البيوات، لي طارت، كلشي ما شاء الله راه الحاجات موجودين. ايوا كما كتشوفوا معايا ها نتوما، ها الجبن ديالي ها هو وجد كما كتشوفوا، ها الجبن ديالي وجد هانتوما. نخليه هكا حتى كيتجمع كما كتلاحظوا. هانتوما الجبن ديالي، هانتوما خواتاتي الجبن ديالي. شوفوا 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 تبارك الله، شوفوا الوصفه كيفاش دايزه. ايوا الا تبعتوا معايا هاد المراحل راه غادي تخرج لكم هكا كما خرجت عندي انا. وجدت لي واحد كميه زعما راها غادي نخدم بها ان شاء الله. وندوزو باش نوضعوه في شي اناء هكا. نتوما خذوا الحجم اللي بغيتو، اي اناء يعني بغيتو هكا طويل بحال شكل الباكيت، بغيتوها دائريه ديروها في ثلاثه، يعني راه كياخذ شكل الاناء نتوما اللي غتوضعوه فيه. نطلقوا باش تشوفوا معايا كيفاش وجد. كنبقاو نديروا ليه هكا هانتوما حتى كنخرجوا هذاك الماء اللي هو فيه. هانتوما كنخرجوا هذاك الماء الزائد اللي فيه، ونجيبوا واحد الصفايه هكا ولا شوفوا مزيان الجمع. نجيبوا، انا خديت هاد هكا كتكون شبكه واناء في نفس الوقت، كتكون في عند هذا. كانت عندكم معايا شبكه عاديه راكم كديروا فيها كيتصفى. هانتوما غادي نخويها على جنب هنا باش نوريكم غير داك الماء اللي كيكون فيه. حنا غادي نحيدوه. هانتوما وكنخدمو هكا بيدينا. نشوف بعد ما صافي راه مبقاش درجه الحراره ديالو عاليه، وكنخدموه كما قلت لكم على الشكل اللي بغيتو نتوما. ندير هكذا، نخدم بيديا، نخدم بايدي احسن كما قلت لكم. يدينا راه كيكونوا مغسولين. هانتوما شوفوا مزيان، انا كنعصرف مزيان في هذاك الماء. شفتوا معايا نوريكم. كنجيبو هكا، بغيتو ديروه كويرات هكا صغيورين، بغيتو توجدوهم صغيورين هكا بهاد الطريقه كما كان هكا قريصات كما كنديروا المسمان هكا ولا شي حاجه كويرات، المهم في حجم صغير. بغيتو ديرهم هكا وبغيتو ديرهم هكذا على شكل هكا باكيت، وديروه في السلوفان، وديروه هكا في الكونجيلاتور اللي يعجبكم نتوما. كتاخذوا كما قلت لكم الشكل ديالكم اللي بغيتو اللي يعجبكم ديروه. بغيتو ديروه هكا في زلافه، انا غادي نجمع هكا ونديرو في زلافه مثلا بحال هكذا، ونضغط عليها كما قلت لكم. انا غندير هاد الزلافه هكا ونضغط عليها باش تاخذ ليا الشكل ديال هاد، ياخذ الجبن ديالي هاد الشكل الدائري ديال هاد الزلافه ديالي. كيوجدوه هكا، وانا غادي نتلاقى معكم نوريكم كيفاش الشكل النهائي ديالو بعد ما وجد. الجبن ديالنا الموتزاريلا ها هو وجد على الشكل التالي بعد ما حيدته من الزلافه هكا. ها هو وجدناه
كما قلت لكم كديروا نتوما الشكل اللي بغيتو، يعني توضعوا في اي اناء اللي بغيتو. وبحال هكذا نقدروا نحكوا بهذه الطريقه. تقدري تحكي هكا الكميه ديالك وتوضعيها في بلاستيك غذائي وتوضعيها في الكونجيلاتور، ما كاين. بس بغيتي تخليها هكا تقطع مرسوات وتبداي توجدي بها الوصفات ديالك، ما كاين حتى شي مشكل. المهم هذا كيبقى الاختيار ديالكم. ونتمنى نكون ما طولتش عليكم، واللي عندها شي سؤال او هذا احنا راه الاشاره، واللي تقول لي ما صدقاتش ليا او هذا راه تسولني ونزيد ناكد ليها ونقول لها اشنو اللي غادي دير. نهاركم مبروك. والمقادير راهم في صندوق الوصف. اللي غنقول لكم فعلوا الجرس وتابوناو وديروا جيم، وغادي يوصلكم جديد ان شاء الله. الا بغيتوني نوجد معكم مازال الجبن الاحمر، الجبن هكا بالمعطر بالثومه او الملح او الزعتر. الى اللقاء.